سلامات دق عدنا فوتو تعدنا عوش تعدي كعد وزارني هم كلهم تختاتلتي فورتوشو همتل تلمده لما عنتله كابل تفلاليو محوراوي ميدياتات مع قناه زيناتات لا سواسونا يوم قرمت الفطر لنا تمرت فغني لهم كم نغير تجبط لهم يهم لنا لحسونا مساسينا مزينا هنا همتل مود فورتوشو الكعبي لهم اب يوتيوب سبسكرايب بمغبار اب تيك توك فالو بمال اب فيسبوك تيليجرام بيتسب بمخان حجزونا ابسرحنا لنيكم حساب ريتو اب كومنت لاتخم بقطتا ملأختي لالأكم أفلتونا أخم حجزونا أخم أبرتونا أخم فورتوشو نمحبر سباوي أجبت باي تختات الفورتوشو حمت لمود كل جزء نجورو كاو كتمانا عنا نجمر المخازي أقربنا يا بالنهارنا مس ورحاوي خفليت تمهارو تتحيزو لحلفو صمونات عوي أجندة خوينو النغرة مالتيو لبيت صحفة تمرت خيدنا لهون عملاش حيزنا نمزقكم لنا بالنولنا يوم مسارة بيت صحفة تمرتي تن أو كتمانا للنهايات التفلاليا ناي قلي تمرتويتات الزراريبة زم الله شيء حيزة مزي إني أخوي لنا عنه حلفي بيت صحفة تمرت كتماما ما يجول هون عملاش زل سعريو تختاتلهم بخلي زينا نقاني صبوا يا وشمي ممركورهم هاجس بصفة تمرتي حلفي كتب ماجو بإجنسي مرقات صريت تمرتي كل التجراي ناي تجراي زلوا زي من قستوعات تمرتي كل مصنع تتخايدو بحدا عينت وط زخونه تنقلت تمرتي نخفلا مصنع تتخايدو بإجنسي سلطنة توهيوم أفتكيد صراحة زلوا سلطنة توهيوم نزم سرت بالمقبار كلنا آلات تمرتي أو كل تشحن 10 منتن أما تمرت وسخن كي جبرة ببيرو تمرتي كل التجراي لا أخذ بدا بمسارات هم أول أحد وردا كم وردانا وردا كتب ماجو أقل تشحن 10 منتن أما تمرت زخونه يكون وسخ كي يجبر دبدابي صحيفنا إلى مالتي أو كلنا آلات تمرتي زي ما نستوعب تمرتي سلازي بز مسارات بالمقبار التي مصنع تستجبره بحد حد ب4 درجة مالت أو قدماي بركي خلأي درجة أنت هنا 10% سالساي درجة أنت هنا 35% رابعي درجة أنت هنا عندما 45% نكفلو قدماي بركي درجة خلته أنت هنا 25% سالسته هنا 4% 4 هنا لما 5% الخفلو بز مسارات أما أخلا أنت هنا لما يا مزحتين أفزن خلته هذه زي هذه انتنوتي دلو أم خلأي درجة لله 25 سالساي 4 رابع عندنا أب 5% نزلو نخوها بزرزر توتيو بجزياو مهدار منقسط تجراي ببيرو تمرتي كل التجراي ممرحين أواجن وتيوا ياو بز مسارة زي تليق لنا حد على تمرت دما بز ممرح مسارة 5 خفلا نال حد على تمرتي زم ممرح زي ناب كلن بتينا بدحري أول ياو أتي استبتنا ومح ويم دما محرسة بيت مرتي تأكيو كله زي ممرح زي تنبيبوا عبز ممرح زي أجن انتهاليو ريبورت نخجورو نابزم الخطر ريبورت نخجورو ياو بمبرحن بدبداب المسارات عفليتنا يوم كل ما تتمرتي منم عينت أجم 5 يقولو ملاش أي هونان مس محرسة تمايتهم يوم سلازي أنا حناون كافتا ممرحن دم بنوصي زلا وصائي زخون يكون بيت مرتي كخفل يولن تباهلن درجه بتتو هذا درجه لكخفلا غيرنا يلينا مالك منبر تخكلኛ ممرحي وصي ስለዚህ በትምህርት መሰረት ትምህርት ቤታ አብስኻዝ ገረና ይወልብለው ወሳኽ መምርሕ ተኸቲለ እንዲዩ ትልትበሃል ሎ አፈጻጽማ ተኸቲለ እንዲዩ ል ነገር ቢሮኹም ልክተረጋግጹ ንኸትኩም ኸያዶ ነዶ ላብዚ ኸላባኻቱም hamጥራን ልከስምዑ ወለድታት ይመጽኹም صبو أنا هنا زمان بحاورينا مس لأهنا يا وتن على تمرتون زمان رحت أجمع لو إلهم زهاونا نجار يلن جن محارسب تأكلوا مسيم يوم بفلاي ناي بئر رايا بيت مرتي ومحون زلوا أستات 15 سبعة زخونو ولدي مسيم نيرم سلازي بزرزر أردينا مستم على تمرتي مرد دا غيرنا كنغركم من النايم
ያው ዕለት 4 نخلتنا على تمرتين تساقم زفترة على تمرتي تسويعنا نخلنا رداد ومح سبحفتي رأسنا ما مهران أو زلوا زملكتهم أكلت حزهم العلنايم تم زملكتهم أكلت حزهم زموسو نصوم نيت أكيدنا نفتح حقي تخكلنا زل بحق مسارة استقامتت بأن قافلو مردد أجرنا لنا أبنت بيت لهم بيت مرت مالتي مس بيت لهم بيت مرتي خما ينيرو تايب الزمام رحزي أخلت الشحن 16 زوسخت بيت مرتي انتو خينا أخلت الشحن 17 أما تمرت زي وسخت انتو خينا أما جمر عمت 5% وسخيل مجمر عمت خلأي عمت 25% سالسا عمت دمو 15% تقال الله خندي يكون له 100% يكون له مالتي سلازي باز مسارة يخفل يول سلازي ناي بيت لهم توصلنا بيت لهم بيت مرت توصلنا خلتشحن 16 وسيخة إياه سلازي خلتشحن 16 سلازو وسخت مجمرة 5% تخفل كلا عمت خا 25 سالسا عمت خا 25 تخفل هذه شح قرشي تخفل نيرة مالتي هذا الشح لخفلت نيرة نايشح 5% نتاشح زبلا زلا تخفل زلا أب كي جي تخينو ياو 350 تخفل الله مالتي إذا 350 أنا هندي تخفل أو 3 عمت أو 3 عمت 350 تخفل سلازي أقول تشحن 16 أمة مرت سلاز خفلت جنس وسخ سلاز جبرت إذا 350 بحد عمت هاي تخفلن تايدا تخفل لومي أبز حزنا لنا 175 تخفل هذا الشحن هذا 175 تخفل لغاية على عمت عندنا أبزي أخذ ديت وسخ الله مالتي 85 نت 5 سنتيم توسخ مالتي أفتح مبل سالسيت عمت عندنا 85 نت 5 سنتيم توسخ سلازي بذا حق مسارة زياء نخفلو مرد غيرنا مالتي مستم بيت مرتي أو أبنا بيت الهم زلوا بزي ملك زي إنا ودينا يللنا نسمون تقابلهم يوم بزي مسارة دما يا وتم على تمرتي نخفلو ودينا لنا مالتي تسمع معنا لنا أو صرفوا أكلات تم نايت درجت وننتي ومح طال الله ومح 4 ومح مصيام يوم أو زملكتهم كأول الدون مصيام الله مالتي زي كم جورز خالنا عندنا كبيت بيت صحفة مرتي مسكيد صراحته تأمت مرتي نايزوا ونيرم نايم كلتا تأمت مرتي كابزوا ونمسيام بزي أمر جدا أجرنا ياو بيت لهم بيت مرتي بتا منجست زوردا مسارات خافلو مرجدا أجرنا إلى تغطات الفوتوشو همتل تغطات الخمو نعت بيت صحفة حلافي هملتكم تخوينو بيرو تمرتي كلل تقراي بلوز أو ممرح مسارات كاب خلتشي 16 جميرو شكاب خزي خلتشي 18 عم تمرت تن بيت تمرتات كجور قلنا هون نعوحة وخفليت وسخ بتلتقلت مسارات كوانيو زينة عتنا كقصل يوم اتنا مجمرع إلنا لحرنايو دحر 4 ورحي هو تاز حلفة يوفين فورد استبهلت نا حد درجة دايركتر زنورت نمبيته من قالي متع حمام عود قلبي كم زخانة ترجاجيزه لبل حبريت أيوب دايركتر يوفين فورد لو موروكو مسبح الجزاء من زنقع إلى خيدا بالنار تركزي أو جم بحري لا تزنان إلا هالليو أو لجنة قلبي ياو فرنجي هم تنفلت أو بحري أم خالد تريت لو يسقط يوم سقط اللاس للبحجرة بحشيته بزح عدوى هذا تلينيرا نجرجن لا عدام استملست ألتفل على جزء نار سحمام تنقت المسل نجارات لا تمل على ساسل النورة لا ألتفل على حكيمات خد تلا تم حكيمات تقتي موالني هنا يا مرود الناس أجمعهم الخونة بترجع جام جليس أم الله حرلا سايكاتريست خيدا تنجاجر تلاجن توصلوا جزيتات تلنورانات عنا هنيتا بتعمي لغنس بتلي دمو عولو المبال نايس أبسم من مئتاو مدنجاز مجمع مثلاً ما يمفرح لمساسلو ملكتات تي ناسنا أمره حكيم بيتلو التوم بيت سوا أبزق رواجزي لا بالتفلالي كاب عدوج مالتهم كاب إنجليز وزعي لجور خمو جعزون يردو إلو تطي أمتلو لا بأمريكا خيدهم هم النورو دحرجن دحقتنا 4 ورحي زمالت أو جون مالتي بفرنجا قوزازرا أو جون لا موروكا خيدها من نبرتنا أو أكابي النور
خالبي بحجروا بزح أدوها عمل هابت اللي تقرصهم تلو تاسبيتي بساعة السوق عنا وريدو سلال نبرة حمام عود خالبها من الحازات ترجاجيزو هو تاد حرار وعتور حلك حلف خيلو يلبل حبريتا أيو مو إذا حبريتا زي حزنا لكم المزعنا له مخنيات هم تلاقنا حبريتا تقوينا أو أوروبا نعود خالب حمام ويدمو في ريبيس لبهلا عدتات مبزحتي إن أوروبا عدتات مالتيو أفريقيا جن هاي ريسك تبع هيلني لو السدات ما عندنا دم هم زعينة ملكات اللي هو مسرات اللي تلو حمام عود خالبي بتعم حدا جنيان قتالي حمام من مخانو تردينا زعينة ملكات هؤلاء الرئيل بتلي لما عنتو الجلس هو ملكات عول المال أبسم من متاو مدن غاز بتوانا دم هيدروفوبيا ويدمو ما يمزلا عينت ملكات توريتو لو تولى لا حكمنا مساعدة من هنا بزي أكاديمي نحبر لهم نفوت كبزغزل بيلنا أب هاجر أمريكا جزءات جورجيا حدا ناي هاي سكول ممهر بتمهارو برانك تغيرو هيوتو كم حلفة تحبرو جيسون هيوس استبحله ودي 4 عامات تمهارو أو جزء نابزر كبزاف نايشنت بيت ورقت نادبريو انت عزب كاو جزء وزيو انت دناغزوم ويدمو سربرايز انت قبرم تنشرات مودعو زرعيو تمهارو تقويهم بمكينهم كهادمو أبزفتنولو كفتهم تمهارو تحدى بمكينو رجيزو نات ممر هيوت كحلف خيلو يوم علتيو إذا تمهارو تخصيصهم لا فرديز قربو انتخانو ملعلي درجيتهم زتلمدك اللي ينيرو بمبال بيتسب جيسون هيوس تخصي كوكارز نحتوتو يوم زي نازي حرينا تخطات فوتوشو نقروا لكم لوصلنا له بتلي لهم أبز الصمون زي كبهلنا كوقعنا وزق لولوتا هم برانك تبعيلهم أبز السوشيال ميديا بتلي أبز الصمون زي لا تزوروا لرأنا يوم نجارات نيومو برانك تبهالتلو بزح لازنعنيو لسحقو فقق لبلو لحقو سدس لولو برانكات النيو يوم قندمو برانك تبهالتلو مسمر سحيتو كافت خزل قراونا لهم عينت أقات أمون كقدم يخيليو سلازي نسرحون برانكتات محبر سبنا لحسبنا كقات أمون لخلو نقرات لا تتنقعنا تدخل نا فورتوشو مخرنا أيو زينانا كازليو فورتوشو نمحبر سباو عقبت أب هندي بانجلور كتما حانتي ناي تكنولوجي بعلتي مويا زخونت بمخنيات حدا خوخب أوزاري عرصة قتلت فزيمة إذا قالان ستيتي نمرعنا تدالوت أبزنا برتلو جزء ولدا نحدا خوخب أوزاري مزايا نكري إلا بزحتة ومسرت تمرعي خلت عمت بالجبرت مستي بعد الجزاء زي مرداك في الطرق يوم زي مرداك دمو إلو لما فتح كبصح يو اللي بالنجاري نجرمو تمولدي مو تايتا جبرنا يحشي لهم تحتو وطلعو نتش عنت مع التلهون عملكون مسوقة لك تفتصمو إلو يأززو زم ولدي نتش عنت معلتي مسوقة عملكون النافذهم اللي هاليوم بلتش عيد معلتجن ولدا أبزين برلو نبعلا أبناء جزاء ورقرص إلى هو تا أطفياء نايزا قال عسرة شوعة عمت زغنت بعلت مويا تكنولوجي موتا بوليس أمزراي يركب نحنت سبيتي نعسر حمشتي عمت ناي جزا باريا جيرا زنحت أماندا ويكسن زتبعلت قال 56 عمت إنجليزاويت أب تحت قطصر وعيلة تاسبيتي أب شتاتين زأرجن كفلي وسن مجوي إنها توهبت زتوهب سرح بأقبابو أي سرحخن بزبل المخنيات بترجع جامي إنها توقعت صنيحة يا أماندا تقاف عز زنحت سبيتي أبز حزقوان 45 عمتها انتخون قال 16 عمت إنها لوت كترجع إلى بموساد بمنجستي إن إنكبكابي زوهاب زنبرة 400 باوند نقلا بموعل نعيسر حمشتي عمت زتفل عليه قدعات تبصح الله مصنحة بوليس دحرز رخبو تقوما أرقاقي زيه زي نازل سمعت الله مجيم تخطات الفوتوشو كأب هاجرنا كأب تفل علينا قطر بوتاتات بتلمدو ناقزا سرحتنيا لا تبهلا لو ترابوز حت قلعوها من هيوان فلتينا مجيم التفل عليه من قلتعات التفل عليه حدقاتات يبصحن يمو سكيل تفلدو تاريخ تهاليو أو كومنت بمتاي أكفولنا أيهم فوتوشو لكعبير لهم أو يوتيوب بممزع سبسكرايب جورو تاعهم زين سرح لنا يا زينات لبوز حساب الكباز حشير مقارا يترسعوا على فيسبوك تيك توك تيليجرام من هنا بيت سبخونه تاعهم فوتوشو محبر سباو عقبت زيناتنا قوصلوا يوم ودعتنا لحرنا يو زينا مسعدنا بتاعنا عوي متأسسار كل خليو تمساسال نخونو خستات كل يخولي يوم يلنا على حسبنا يو موز زينات أيو أب هاجر فرنساي فرق جزء لكفرسو بفردوية التوصل لهم سب حدر الكفرسو لجارهم مخنيات قدم 3 عامات التفترة نا حق سحتت يول بالنجاريو تقداي تعيو قدم 3 عامات زوم سب حدر كوجر ويتم النورة التوصل بوتا يجوز أمه نبيت مزجاجة خيدهم فقاد مسرح هنزت يوصلوا فقاد وسيدهم جزءهم هم بحدش يسرحوه ل3 عامات الأكل من معينة نجاري نورة جزانا يلوم لا نبر
እናገበሩ ይጸንሕሞ ኣብ 2025 ኣብ ኣቆጻጽራ ፈረንጂ ትገዛ ሸይጥሎም ዝነበረ ሰብኣይ ተልቀሪ ገዝኡ ለኻሊእ ሰብ ሸይጡ ኣብ 2025 ብኣቆጻጽራ ፈረንጂ ህይወቱ ተሓልፍ ተሓድሽ ጎረቤቶም ትመጽእ ተሎ ትገዛ ኣብ ለይ ሕጋዊ ቦታ ህንጸት ሃምልኒሆ ኣብ ማዘጋጃቤት ኸይዱ የረጋገጽ ለረጋገጽሉ መንገዲ እዞም ሰባት ቅድሚ 30 ዓመት እትገዛ ገዚኦም ህንጸት ፈቃድ ወሲዶም እትገዛ ዋላ ቅድሚ 30 ዓመት ሰሪሖም ተኾኑ ብዙ ግዜ እሱ ግን እቶም ሰብ ሞያ ምህንድስና እታል ተገዘእቲ ቦታ ለየካተተሎም እዮም ነይሮም እዚ እቶም ሰባት ኣይፈለጡ ነይሮም ስለዚ እቲ ሰብኣይ እዚኣ ክፍተት እዚኣ ሃምልኒሃ ፈሊጡ ጉዳዩ ላብ ፍርድ ቤት ይወስዶ ፍርድ ቤት እቲ ነገር ምስ ጻረየ ኣብ 6 ወርሒ ውሽጢ ተሰሪሖም ዝነበርኩም ገዛ ዘይሕጋዊ ስለዝኾነ ልክ ተፍርሱ ኢሉ ይእዝዞ ኣብ 6 ወርሒ ውሽጢ እንድሕር ለየፍረስኩሞ ብሓደ መዓልቲ ናብ $19,000 ቅጽዓት ሃምሊ ቅጽዑት ፍርድ ቤት ወሲኑሎም እዩ እዚ ማለት ሓደ መዓልቲ ተሕልፉ ተለው ላብ $19,000 ይቆጽር ክልተ መዓልቲ ትኾን ተሎ ላብ $38,000 ማለት እዩ እዚ ፈሪድሎም እንሆሞ ከምዚ ዓይነት ነገራት ኣብ ዓድና ለጋጠመኩም ሰባት ተሃሊኹም ወይ ደሞ ለጋጠሞም ሰባት ልትፈልጥዎም ተሃሊኹም ኣብ ኮሜንት እትኢልና ኢርኹም ለሎም ማዕንቲ ካብ ዝተፈላለዩ ማሕበራዊ ሚድያታት ማዕኸናት ዜናታት ሓሪና ትምሃሩሎም ኢኹም ትግርምሎም ኢኹም ኢልና ለሓሰብናዮም ዜናታት እዚኣቶም እዮም ነይሮም ኣብ ቀጻሊ ብኻሊእ ዜናታት ሽካዕ ንጋኔ ኣብ ልንየኹም ሰላም ለዓድና ሰላም ለሃገርና ሰላም እላተመነና ፎርቶሾው ልክዓብየልኹም ዩቲዩብ መጺኹም ሰብስክራይብ ብምግባር ዝሰርሕናዮም ዜናታት ብብዙሕ ሰብ ልክበጽሕታ ሼር ብምግባር ኣብ ቲክቶክ ፎሎው ብምባል ኣብ ፌስቡክ ቴሌግራም ቤተሰብ ብምዃን ኣዕብዩና ሓግዙና ኢኹም ፎርቶሾው ንማሕበረሰባዊ ዕግበት